जो अहबाब कुर्सियों पर पीछे तशरीफ फरमा है उनसे दरखास्त है कि बराए करम आगे की जो सीटें खाली हैं उन पर आ जाए। ما شاء الله.
أحسنت ما شاء الله. صلوا عليه، صلوا صلوات الله وسلامه عليه. ما شاء الله. الله يفتح عليك، زادكم الله، الله يزيدك ما شاء الله. لا إله إلا الله. سبحانك يا رب. الله الله يا وحدوا لا إله إلا الله. أحسنت ما شاء الله، بارك الله. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. رب اجعل لي آية
شاء الله. الله الله الله. رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. سبحانك يا رب. سبحان الله. سبحان الله. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. وسلام عليه يوم ولد صدق الله العظيم. جزاكم الله خير.